السلام عليكم خوتي خواتاتي، كنتمنى من عند الله كلشي يكون بخير وعلى خير. خوتي اليوم جيت نشارك معكم واحد الرغيفات تيكونوا في الفران زوينين اقتصاديين. حنا مع الاقتصاد مع مماد رفع الاسعار. المهم تتجي زوينة خفيفة وجبات الفطور. انا مازال ما بديت الحلوة ان شاء الله من بعد. خوتي انا عجنتها وما صورتش العجينة لان اي واحد تيعجنها، المهم تتقولي المقادير وصافي، ما بينتش طريقتي ديال العجينة. المهم اخوتي انا درت في العجينة ديالي درت جوج زلايف ديال الفرص وزلافه ديال الفينو، ودرت ليها شوية ديال المليحه ومعلقة ديال العسل ولا معلقه ديال السكر اللي عندكم، وكتعجنوها عادي ما كديروا لها حتى حاجة. هادشي اللي كاين، ما كديروا فيها لا خميره لا والو، كتعجنوها. واما لا كنتم مزروبين كدلكوها، ولا ما كنتوش مزروبين كتجمعوا الطحين ديالها وكلشي ديالها وكديروها في البلاستيك ديالها وكتخليوها على ما توجدوا الحشو ديال هاد الرغيفات اللي كديروا في الفران وصافي. هادشي اللي كاين اخوتي، والحشو اللي بغيتو نتوما اللي عندكم في الدار اللي كتحتاجوا نتوما، المهم كتخليوها جنب ترتاح وكدوزو كديروا اما ديروا ال courgette، ديروا كورجيطه هكا وخيزو. المهم انا درت فيها هادشي اللي درت فيها وكديروها، ودرت شوية ديال الكفتة فيها ودرتهم يتشحروا ليا في فوق البوطه. درت لي مليحة، درت الكمون، درت لي بزار، سكينجبير، وشحرتها مزيان. ملي شحرتهم مزيان اخوتي صافي زدت عليها الزيتون عندي مقطع، زدت ليها واحد شوية الزيتون وصافي والربيع، وخليتها سميتو على ما تبرد ليا. جبت العجينة ديالتي بحال اللي كتبان عندكم في الفيديو، درت ليها بحال التوريقه ديال الرغايف مربعين، درت على جهة وحده، ما درتش انا وحده في وسط وحده، ولكم الاختيار اللي بغى يدير وحده وسط وحده. انا درت غير وحده، اكتفيت بوحده. درت فيها تتجيبي شوية ديال الزبدة، شي 3 المعالق ديال الزبدة كبارين، كتذوبيها هكا بوحديتها، وكتجيبي الزيت باش تفرقي بها العجينة ديالتك، لا تفرقي بها ولكن دهني عاد دهني عاد ديري الزبدة في الداخل وصافي. اخوتي انا رشيتها بواحد شوية ديال السميد، غير شوية، غير ديال الكذوب وصافي. وكتجمعي العجينة ديالك كتجيها مربعه وكتحطيها ترتاح، وكتبداي تتسالي المربعات ديالك كلهم. وانا اخوتي بديت من هذيك الاولى اللي درتها النوبة الاولى، وكنجيبها وكندير فيها داك الحشو ديالي ديال اللي درت انا، واي حشو كترتاحوا فيه، اي حشو اللي كياكلوه وليداتكم مالين داركم، اللي كتاكلوه نتوما، اللي كيعجبكم نتوما كديروه لواحد كدا، داكشي اللي كيرتاح فيه هو. المهم غير وريتكم الطريقة، وراه تبارك الله حنايا كمراه مغربية عربية فين ما حطيتيها كدير اي حاجة اللي دارت في راسها كطيح ليها في راسها كتحطيها كتجي ما نقول لكمش كي دايرة. المهم اخوتي كنبقى كنتنيها بحال الظرف، كندير الحشو ديالي وكندير زويتينه اللي كان يا خضراء يا هذا اسود، اللي عجبكم اللي كاين عندكم في الدار. الواحد ماشي شرط يكلف على راسو، مادام رغيفات اقتصاديين وكيجيو الصراحة تيجيو ما نقولكمش اخوتي كيجاو مقرمشين. المهم اخوتي كنجيب البيضة ديالي كندير لها اما ديروا لها الحليب، واما ما تيبغيش الزفوريه ديال البيض يجيب يدير لها معلقه ديال الخل ويدهن بها هذا سميتو الوجه ديال الرغيفات ديالي، كدهنوهم كلهم مزيان. وكتجيبوا ديك حبات سوداء ولا pavot اللي كاين كديروهم فوق هاد الخبيزات اللي كاين، ولا تخليهم هكا، كل واحد لكم الاختيار، يعني الواحد ما يكلفش على راسو. كاينين كديروهم، ما كاينينش ما كديروهمش، كتخليهم حتى هكا كتافي بهم غير هكاك. المهم اخوتي انا عندي فران ديال الغاز درتهم في الفران يطيبوا. الفران خصو لابد يكون سخون، الا ما كان سخون ما يتحل لكمش هاد ما يتحمروش، ما يجوش مقرملين، غيخطفهم لكم غير الفران وديروهم يطيبوا على خاطرهم. انا عندي الفران كنخليهم يطيبوا من الفوق مزيان، ملي كيطيبوا كنهبطهم لتحت باش يتحمروا ليا. وهذا هو الشكل ديالهم اخوتي، كيجيو صراحة زوينين، جاو مقرمشين مورقين، بحال تقولي درتي لهم ورقة ديال الزبدة ديال العجين، هي ماشي ورقة ديال العجين، مجرد رغيفات. ما نقولكمش خوتي كيجيو خفيفين ولذاذين وتقرميشه، خصكم تكونوا حداهم باش تسمعوا. ما عرفتش زولت ليها الصوت لا مازال الصوت ديالها. المهم اخوتي هذا هو سميتو الرغيفات ديالي معمرين، درتهم في الفران، كيجيو جد رائعين. الواحد مازال رمضان، مازال رمضان، مازال ما بديتش انا في الحلاوي. ان شاء الله بحول الله واحد شوية ان شاء الله بحول الله ونبدا فيهم حتى انا هادشي اللي.